قانون تضرع إلى الملاك الحارسي حياة الإنسان ليقتادون إلى خوفك الإلهي يا ملاكي الحارس حرسني ليل مظلم قد استحوذ علي وصرتم حجوبا بدلهمام ضباب الأهواء فأنرني بنور التوبة يا مرشدي ونصير وحارسي المجد للآب والابن والروح القدس لقد فاضت فيها يا نبيع الأفكار القبيحة المظلمة القذرة مبعدة عقلي من الله فجففها يا عاضدي الآن وكل أوان وإلى دهر الدايرين آمين أيتها السيدة أنت ميناء وهدو للمشبتين في لجة الخطايا فلذلك أبادر إلى مينائك أنا المنزعش في عاصف الأهواء المتنوعة لقد أحرست وجودي من امتزاج أرضي وطني وترابي فمن ثم أتبجن في الأرض ماكثا فيا نصيري ومرشدي ومنجدي حول ميلي نحو الأشياء السماوية يا ملاكي الحارس حرسني في الليل والنهار بأفعال القبيحة أمرمرك وأحزنك وأغضبك ولذلك ألجئك أن تقف منتزحا عني بعيدا من غير أن تشاء ذلك يعاضدي يا ملاكي الحارس حرسني حزنا وكآبة أصير مسببا لك باستمراري غير تائب وعادم التقويم فلذلك هب لي أن أتوب توبة خالصة وأفرحك وأسرك يا حارسي المجد للآب والابن والروح القدس أيها الملاكي القديس الناظر بحال غير منظورة وجه الله الجالس في السماء الذي ينظر إلى الأرض عقليا فيجعلها ترتعد أطلب إليه أن يخلصني الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين لقد أخذت العقل والذهن والنطق موهبة من الله لكي أعرف السيد وأكرمه بالأعمال الحسنة أما أنا إذ أهنت الموهبة بالأهواء فقد شتمت الواهب فيا أيتها السيدة خلصيني أيها الملاك الإلهي الكلية القداسة المقام من الله حارسا لنفسي وشسدي تغادع جميع زلات نفسي الشقية مقتديا بالله وانقذني من أشراك الغاش المتنوعة والصاطف إله الكل أن يمنحني غفرانا في ساعة الدين هنا لم أتفطن بمجلس القضاء المرهوب المسمع أن أنتصب فيه يا مخلصي وأعطي جوابا عن كد قول وفاعل ولم أتخذ في عقلي ذكر الموت الغامض بالكلية فأستمر بغير تقويما فيا مرشدي لا تهملني يا ملاكي الحارس حرسني لقد أتممت كل رذيلة برغبة كلية منذ الطفولية ومن فككت أمرمرك يا عاضدي بالأقوال والأفعال القبيحة فلا تحقد علي بل اثبت أيضا مفهما إيايا ومنيرا وموطضا يا ملاكي الحارس حرسني لقد مثلت يا مرشدي طول أنات كلمة الله الذي أتى ليدعو إلى التوبة جميع الخطأ متوقعا منهم الإصلاح من تلقاء إرادتهم بغير اختصاب فكن أنت أيضا مطيلا أناتك علي المشل للآب والابن والروح القدس أن الخطيئة قد جعلتني مبتعدا من الله أن العبد الأثيم غير المستحق لكن سيدي يسوع قد تقبلني بتحننه واختصني لذاته أما أنا فلم أزل أحزنك أيها الملاك جاحدا نعمته تلك العظيمة الآن وكل أوان وإلى دهر الدايرين أمين الرب ملك بالحقيقة المملكة التي لن تسقط ولبس منك كما في المزمير يا أم الإله الجمال الكلية البهاء أي جسده المقدس الذي به ضحض الموت وحطم مملكته أيها الملاك القديس لقد أحرستك لي حارسا ومساكنا ونجيا ومماشيا ومرافقا وملازما وواضعا أمامي على الدوام الأشياء الخلاصية فأيا مسامحة تكون لي إذا لبثت فقد الفهمي يا ملاكي الحارس حرسني بما أنك ماثل بدالة كثيرة لدى عرش الضابط الكل عاضضي مستبشرا حول ملك الخليقة فاطلب إليه أن يمنحني غفران شروري الكثيرة يا ملاكي الحارس حرسني يا منقذي بما أنك تعلم ما ينتظرني من التعذبات والعقوبات وترى قصاوتي وعدم شعوري والظلامة عقلي فتتناهد شفقة علي وتقطب وتكتئب منتلئا عبوسة المجل للآب والابن والروح القدس يا حارس المحسن إلي إنني ما جعلت لك ولا ساعة واحدة بل ولا دقيقة أو أقل منها أن تسر وتفرح بي وتبتهج حيث لا أزال منفسدا بالخطايا على الدوام الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين إن الذي أقام الأودية بالمقياس والجبال بميزان معرفته الذي لا تدركه العقول ومحصي مصف النجوم وقطر الندى وينقل نسيم الأهوية قد شهد منك طفلا جديدا أيتها البريئة من كل عيب أيها الحافز والمعسكر حولي والمبتل وثبات الجن وهجماتهم الوحشية المرسلة علي دائما لا تتركني يا حارسي لأني قد أحرستك نصيرا حارا بما أنك الطيب الفائق الثمن الذكي العرف فلا ترذل نتانتي ولا تبتعد عني إلى الغاية بل كن لي على الدوام حارسا غير منفك لأن الشمس أيضا تمر على أماكن قذرة ولا تتدنس يا ملاكي الحارس حرسني إلى الذي بكلمته سقف بالمياه على ليه الشاهقة توسل طالبا يا منجدي أن يمنحني موهبة قطرات تقتر أمطار الدموع لكي يتنقى بها قلبي ويعاين الله يا ملاكي الحارس حرسني بمعنى كماثل بحال غير هيولية لدى النقي والمنزه عن الهيولة إذا أنت نقي وعادم الهيولة ولك الدالة الغنية لديه فابتهل إليه بغير انقطاع أن يمنحني خلاص نفسي المجل للآب والابن والروح القدس عندما تنفص النفس المسكين من الجسد استرها يا مرشدي بجنحيك النيرين الكلييي الطهر ليحيق الخجل والخزية بمناظر الأعداء القبيحة الشنيعة المدلهمة الآن وكل أوان وإلى دهر الداهيرين أمين يا من هي أقدس من الملائكة القدسين وأسمى رفعة من الشيربيم والسيرفيم أظهري عقل الذليل مشخف بالأرضيات ارتفعا عن الميل الأرضي الهيولي وارفعيه من الأرض إلى الشوق السماوي يا خادم الله وحارس الكلي الفضل ألبث معي على الدوام أن الخاطئ منقذني من كل مدار الشياطين وارشدني إلى المناهج الإلهية الموصلة إلى الحياة التي لتفنى أنا ربوات لصوص خفيين محيطون بي ومتوازرون علي ويطلبون أن يخطفوا نفسي ويمزقوها لكن يا معيني ومنجدي أطردهم عني بحربتك النارية بقوة ولا تتركني مهملا عندما يسمع حاكمي وإلهي أن يحاكمني ويدينني أنا المشروب من ضميري فقبل تلك الدينون لا تنسني أنا عبدك يا مرشدي يا ملاكي الحارس حرسني أن المادة أمي والطين أبي والتراب جدي فبقرابة هذا أنظر إلى الأرض دائما فمنحني يا عاضدي أن أنظر إلى العلو إلى جمال السماء يا ملاكي الحارس حرسني بما أنك بهي في الحسن والبهجة والحلاوة أيها العقل الصاطع كالشمس قف معي بوجه باش ونظر عطوف يا مرشدي عندما أزمع أن أنتقل من الأرض المجل للآب والابن والروح القدس من أجل كثرة مراحم إشفاقك ومن أجل غزارة غينة عطفك أسرني بستر جنحيك يا حارسي حين أسافر من الجسد راحلا لكي لا أنظر وجوه الشياطين ذات الطلعة الشنيعة الآن وكل أوان وإلى دهر الداهيرين أمين يتها الباب السماوي يا باب الخلاص يسلما عقليا بهان حذر الإله وصعد الإنسان أهليني أن عبدك لملكوت السماوات برأفتك أيتها الموقرة لقد اتخذتك من الله بعد اتكالي عليه مرشدا وعاددا ومعينا ومناضلا أيها الملاك الكلي قدسه لأجل ذلك أتضرع إليك ألا تزال مؤدبا وواعظا ومعلما لي أن أصنع ما يجب وتنير عقلي إلى أن توقفني لدى المسيح مخلصا يا ملاكي الحارس حرسني عندما توضع الكراسي وتفتح الكتب يجلس العطيق الأيام ويدان الناس وتنتصب الملائكة وتميد الأرض ويرتج في الكل مرتعدا أظهر فيها حينئذ تعطفك وانقذني من جهنم مبتهلا إلى المسيح يا ملاكي الحارس حرسني الآن مثل النحل بالشهد وبحال غير منظورة قد أحطتني الأباليس المبيدين والممقطين من الله وكجوارح مفترسة وكثاعلب ماكرة وكطيور مفترسة اللحوم والدماء فسرني يا حارسي كالنثر الذي يظل الفراخه يا ملاكي الحارس حرسني يا عاضدي هبلي من الأشفان عبرات من غير قطاع جاري بغزارة مغسلة نيايا من الرأس إلى القدمين حتى إذا تسربلت لباس التوبة المبيض أكثر من الثلج أدخل إلى الخدر الإلهي مكرمًا إياك يا منجدي يا ملاكي الحارس حرسني أن قلبي كان هيكلاً للمسيح فصيرته بالأهواء مني ببشاشة وطلاقة طارداً عني الخوف برجاء الخلاص يا مرشدي وحارسي وعاضدي ووصي نفسي المؤيسة الآن وكل أوان وإلى دهر الداهيرين أمين بفراط صلاحك ارحميني مجاناً يا من ولتي يا موال حنو والرأفة لأن ليس لي شيء مستوجب الرحمة أقدمه لجلالك لأن صلاحي ليس لك به حاجة البتة بما أنك حبلت بحال لا توصف بالمانح الصلاح والمخلص العالم يا ممتلئة نعمة لتبصرك نفسي الشقية عند فناء روحي مني عاشلاً واقفاً من عن ميامني باشاً وأنيساً عاضدي وناصري طارداً عن الأعداء المرين الذين يطلبون أن يضبطوني يا ملاكي الحارس حرسني أيها الملاكي القديس بما أنك خادم إلهي لله وصانع مشيئاته الإلهية فتغتنم الدالة الكثيرة لديه لذلك توسل إليه بحرارة من أجلي حتى إذا خلصت بك أسبح نصرتك وسترك يا ملاكي الحارس حرسني إن حياتي بأسرها قد أجزتها في الأباطيل الكثيرة وقد اقتربت من الانقضاء فاتوسل إليك يا حارسي فكن لي نصيراً ومحامياً لا يحارب عندما أجتاز عشري ضابط العالم الرديء جداً يا ملاكي الحارس حرسني لا تزل عاضدي من أن تحول اعتساف عقلي ورعنته وخموله وعبوديته للأفكار القبيحة الدنيسة غير الطاهرة إلى تصورات جيدة وأفكار صالحة مولدة خشعاً حاراً يا ملاكي الحارس حرسني يا يسوع الفائق الصلاح لابن الوحيد اغلب بتحننك شرور الكثيرة التي لا تحصى بالطالبات الإلهية من خدمك العادم الهيولى الذي أقمته لحارساً منذ الطفولية بما أنك محب للبشر المجل للآب والابن والروح القدس عليك بعض الله وضعت كل رجاء خلاصي حارسي وعاضدي المهتم بي فتشفع إلى الله من أجلي مع مصاف الملائكة شركائك في الشفاعة الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين يا والدة الإله ارفعي شأن الحسنية لعبادة واضحضي مهاجمات البربر واحفظي رعيتك هذه غير محاصرة التي فيها يعظم بإيمان ويمجد اسمك العظيم الممجد كثيراً يا ملاك الله لماثل لدى ثلوث الأقدس لا تزال مبتهلاً من أجلي أنا عبدك إذ قد أخذت قوة من الله لتحرس نفسي فلا تزال ساتراً إياها بسترجنا حيك على الدوام حمداً ليسوع الذي أعطاني إياك حارساً لنفسي عظيماً وسلاحاً على أعدائي أيها الملاك المكرم من الله أهلني أنا أيضاً أن أفوز بملكوت الله تعالى لكي أهتف معك بالتسبيح المثلث تقديسه إنك نور ثان بعض الله يا حارسي فلا تزال عاضداً لي لكي أرى أنا أيضاً نور اللهوت المثلث الشعاع المجل للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدايرين أمين أيها البتول والدة الإله سيدة الملائك والبشر لا تزال متشفعة إلى ابنك من أجل أن عبدك أيها الملاك القديس الملازم نفس الشقية وحياة الذليلة لا تغمني أنا الخاطئ ولا تبتعد عني لأجل إسرافي وتبذخي ولا تعطي مجالاً للشيطان الشرير لكي يسود باقتداره على جسدي هذا المائت بل أمسك بيد الشقية المسترخية وهديني إلى طريق الخلاص نعم يا ملاك الله القديس الحارس والساتر نفس الشقية وجسدي سامحني بكل ما أحسنتك باه الجميع أيام حياتي ولئن كنت قد أخطأت في نهاري هذا اليوم فكن أنت ساتراً لي في هذه الليلة واحفظني من جميع حيال المعاند لكي لا أصفت الله بخطيئة من الخطايا وتشفع من أجلي إلى الرب الإله يثبتني في مخافته وإنظرني لصلاحي عبداً مصحقاً أمين ترجمة نانسي قنقر